السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ البنات اللي كتشوف اول مرة القناة ديالي، مرحبا والف مرحبا بالناس اللي كيشوفوني اول مره. انا سميتي وفاء، مقيمة في ايطاليا، وكندير فلوغات هكا وكندير اكلات، وانا ام لجوج ديال الوليدات، والحمد لله والشكر لله. خدامه، يعني ام عامله، غير هو ام عامله من المنزل، يعني ما حاساش براسي خدامه، mais الخدمة خدامه اختي، خدامه ماشي ربة بيت. mais سبحان الله الاغلبية ربة بيت، والحمد لله والشكر لله، هذا فضل من عند الله. وكنعطي فرصة لكل وحده بغات هي تخدم بحالي في مجال التجاره، مرحبا والف مرحبا. البنات، في هذا الفيديو هذا غادي نهضر لكم على اهمية الطوموبيله. البنات، ال permis اختي، ال permis اختي، غادي نهضر لكم على الاهمية ديال ال permis. كيفاش اختي باقا ما عندكش permis؟ كيفاش؟ واحد punto di domanda. قولوا لي البنات في التعاليق، البنات اللي عندكم ال permis كتبوا لي باش نقول لكم تبارك الله عليكم، ما شاء الله لا قوة الا بالله. هي شي حاجة بسيطه، انا يعني ما كنحسش بالقيمة ديالها، لان فاش كانت عندي 18 عام خديت ال permis ديالي، mais بقوة ما مهمه، وكنشوف ناس ما عندهمش permis، كنبغي نهضر على الاهمية ديالو. اهمية ديالو البنات، اللي ما عندهاش permis ما عندهاش الرجلين، يعني اللي معتمدة اعتماد كلي على الزوج يجيبها ويديها، راه اللي ما خرج من الدنيا ما خرج مع عقايبها. داك الزوج يقدر مسكين يمرض، يقدر تصرالو شي حاجه، الافات هادي. quindi الا مشى داك الزوج قبط الركنه ولا بطوال تعمر رجالكم، والله يشافي رجالكم والله يعطيهم صحيحه، mais هذه الحقيقة المره، الظروف اللي كنعيشوها واللي كنطيحوا فيها كاملين، وهذا الشيء انا طحت فيه. يعني كنقول كون ما كانش ال permis كيفاش غادي يكون بيا؟ كيفاش غادي يكون بوليداتي؟ يعني فيقي وعيقي حبيبتي وجمعي فلوس ال permis، ديري واحد الطاسه، ديري حبيبتي، خدمي ménage، خدمي في تجاره، خدمي. يعني راه الا بغيتي تجمعي الفلوس راكي تجمعيها، 1 ل2 المليون، ما عرفتش دابا شحال كيسوا، mais 1 2 المليون راكي تقدري حبيبتي عليها، والله تا تقدريها. اي ما تمسحيش الموس، ما عنديش فلوس، ما خلانيش راجلي، ماما ماما، هذيك قوة الماماوات. الا بغيتي تلقاي الحل وتلقاي الطريق، والله تا واحد ما يوقفك، واقسم بالله العلي العظيم، ما كيعجبنيش نحلف في الفيديوهات، mais تا واحد ما يوقفك. العزيمة والارادة كتكسر كل شيء. البنات، غادي نشارك معكم واحد الساندويتش والله العظيم خطير. عندكم هنايا نتيوات ديال الحولي، pomodoro fresco، مطيشه من معدنوس والقزبر، هذاك الشيء اللي كتشوفوا. شحرت بصيله مع شوية ديال الثومه في الزيت البلديه، ما كنستعملش نهائيا الزيت الرومية في الطياب. شحرت مزيان داك النتيوات وخليتهم يطلقوا الماء وطابوا غير في الماء ديالهم، يعني ما كنحتاجوش نديرو نهائيا حتى قطرة الماء. درت في التوابل تحميره والابزار والملحه والكمون، OK. خلطت داكشي مزيان حتى طاب. من بعد ما كيطيب وكيدخلوا الطياب مزيان، كنزيد عليه مطيشه، OK. غادي تشوفوا المرحلة ان شاء الله اللي غتجي ديال المطيشه. هنايا intanto انا جبت في spesa، جبت الباغيت. ها نتوما البنات شوفوا، راه درت معلقه ديال الخل باش ما نغشكمش، معلقه ديال الخل باش كتحيد داك الزفره. الباغيت دهنوه بالمايونيز، OK، وديروا الصلصه ديال الحر. ويا سيدي داك النتيوات فاش يطيبوا زيدوا عليهم مطيشه، بلا ما تقطعوا مطيشه، لان هادشي في ساندويتش، يعني مطيشه خصها تبقى هكا كيف ما شفتوا طروفه كبارين. وشحروا مزيان وديروا لي بطاطا مقلية ولا بطاطا في الفران وعمروا الساندويتش. البنات، واعر. اختي من الكوزينة سالينا وحنا نرجعوا للنظافه. البنات، هذا ال produit هذا من بزاف les produits اللي كنبيع، ما تصوروش البنات وانتم كديروا النظافة داك الريحة وداك النقا وداك الشيء، يعني كيعود عليكم بالنفع على صحتكم وعلى ال moral ديالكم كيطلع. ياك البنات متفقين؟ mais الا كانت نمط عيش ديالي انا كنفكر غير نجفف ونطيب، stop، فقط هذا هو ال compito ديالي، نجفف ونطيب، نجيب الاولاد من المدرسه، نرجعهم من المدرسه، صافي، ما عندي حتى شي حاجه. ما كنحفظ قران، ما كنقرا فقه، ما كنقرا لغه، ما عندي permis، ما عندي. يعني شوفوا البنات، يعني نهضروا بصراحه، الفيديوهات ديالي راه تحفيزيه، ماشي كنهضر معاك انت personnalmente لانني انا كنعرفك، mais انا انسانه كنشوف ومعاشرة بزاف ديال الناس، وبحكم ديال الخدمة ديالي عارفه شنو واقع. عندي équipe كبيرة وعندي contact مع الناس اونلاين، يعني وهذا الشيء كامل كي كنقولوا شربته مزيان، وعارفه الوضعية ديال النساء المغتربات المقيمات في ايطاليا. عندنا مشكلة كبيرة اختي اللغه، حنايا هنا مشكلة كبيره. راه بزاف ديال الناس جابوهم رجالهم بقاو في الديور 20 عام، 15 عام، لا لغة لا permis لا، معتمدين اعتماد كلي على الراجل. ولا اله الا الله محمد رسول الله. Non اختي، فيقي وعيقي، هذا عصر التكنولوجيا. ال permis تقدري ديري غير اونلاين، خدمة ديريها اونلاين، كي سميتو، تحركي، تحركوا ترزقوا في كل شيء البنات. في الرزق راه ما كنقولوش حنا الرزق راه غير الفلوس، mais الرزق معرفه، يعني تعلم، يعني ما يبقاش انسان بحال في واحد القوقعة ومعتمد على واحد الشخص. واختي داك الشخص الا صرات له شي حاجه. كوين ديال البنات، هضرنا في الاول ديال الفيديو على ال permis والاهميه ديالو، وكنهضر معكم حتى على الخدمه. شوفوا حنا يعني خذوني كمثال كقدوه، وما نزكيش نفسي عليكم البنات، وراه كاين بنات احسن مني واقوى مني، mais انا انسانه يعني كنضرب هنا وهنا وهنا، ما نقدرش يكون الهم ديالي هو هاد الشطابه وهاد الشيء. راني كنستمتع بها في هاد اللحظات. راه عرفتو مشيت يا اختي بداك la mentalité ديالي للمغرب والتسياق ديال المغرب، داكشي زوين الصراحه. كاين غير التسياق هنايا، الكراج البنات باقي انا ما عنديش مصلوح، mais النظافة كتخلي كلشي يولي من داكشي الرفيع، الريحة ديال النقا فين ما كنتي ساكنه، فين ما كنتي كتكون داك البليصه ديالك نقية راها الدنيا وما فيها. كاين ديال البنات هذا produit من البرودويات اللي كنبيع، كان فاش كنضربها بالجفيفه للدروج كنرشو، mamma mia، الجيران ديالي كاملين كيحماقوا على هذا ال produit، ريحته كتحمق، ريحته زوينة وكت attirer. كوين ديال البنات، هذا هو الروتين ديال انسانه ديال اختكم وفاء، اللي ان شاء الله باذن الله تشوفها شي انسانه capable تزيد تعطي الجهد وتزيد تقاوم، لان الكفاح شي حاجة مطلوبه منا كمسلمات. ولا شافني شي وحده معيقيزه، ان شاء الله باذن الله تتبع الفيديوهات ديالي وتتبع فيديوهات وقنوات اللي كتشبه لي وتزيد القدام وتحفز وتكون ان شاء الله باذن الله نملكوا سعادة الدنيا والاخرة البنات، لان الخدمة كتجيب العز، كتجيب العز، وإلا كان عندك العز ما خلى الله ما عطاك. كاين ديال البنات كاين قنوات حسن مني، لان انا فعلا ما كنلقاش الوقت باش ندير محتوى، حيت انا manager مع واحد شركة اونلاين وعندي équipe كبيره، وكنحاول نشارك كل حاجة كتنفعني، mais ما غاديش نقدر ندير لكم فيديوهات يومية باش تستافدوا. ما نقدرش ن partager معكم اي حاجه، لان الناس اللي كتفرج لهاد القناة بحال هاد النوع ديال القنوات غير الناس الراقيه. والسلام عليكم ورحمة الله.